القبر. اليوم هو 17 من يونيو عام 1883. كانت الساعة تشير إلى 12:30 بعد منتصف الليل، عندما استيقظ حارس المقبرة فينسنت على نباح كلبه الحبيس في المطبخ. وما إن فتح الباب حتى قفز الكلب ليجري أمامه، فما كان من الحارس إلا أن حمل بندقيته وجرى خلفه. توقف الكلب أمام قبر السيدة توميسو. بحذر تقدم الحارس الذي رأى نورا خافتا يتسلل بين القبور، فوقعت عيناه على أبشع منظر تنتهك فيه الحرمات: رجل يحفر قبر سيدة دفنت في اليوم السابق ويحاول جرها من تابوتها، ونور القنديل الخافت شاهد على الجريمة. قفز فينسنت فوق الرجل وألقاه أرضا، ثم كبل يديه واقتاده إلى مركز الشرطة. يا للغرابة، إنه شاب ثري ومحترم وذو مكانة عالية في بلدته وفي المحكمة، فهو المحامي المرموق كورباتيل. أحضر كورباتيل إلى المحكمة، وافتتح المدعي العام الجلسة موضحا العمل الوحشي واللا أخلاقي الذي أقدم عليه المتهم. هبت عاصفة من السخط، واجتاحت المحكمة موجة هتافات أطلقها الحضور: الموت للمجرم. وبصعوبة بالغة استطاع القاضي أن يحملهم على الصمت والهدوء. قال القاضي بصوته الرخيم: محامي الدفاع، تفضل قدم دفاعك. لكن كورباتيل رفض أن يوكل محاميا، فنهض ليتحدث. إنه شاب وسيم رقيق ببشرة بنية ووجه صاف، أما عيناه فمتوقدتان تنطقان بالبعد عن الخوف. بدأ يتكلم بصوت خافت، ما لبث أن علا وأصبح ثابتا قويا، غير عاب ولا ملتفت للتصفير الذي راح الناس يطلقونه، ولا مكترث لهتافاتهم ضده في قاعة المحكمة. سيد الرئيس، سادة المحلفين، ما لدي لأقوله كلمات قليلة. إن السيدة التي انتهكت حرمة قبرها هي محبوبتي التي سكنت قلبي. إن حبي لها تخطى الحب الجسدي المادي إلى حب الروح، وكل ما في القلب من حرص وحنان ملتهب لم تخبو جذوته يوما، بل نما وازداد باستمرار. حينما التقيتها أول مرة تملكتني أحاسيس غريبة، لم تكن إعجابا أو ما يسمونه حبا من النظرة الأولى، بل إحساس رائع كمن يلقي بنفسه في حمام دافئ. حركاتها أغرتني، وصوتها فتنني، والسرور الذي لا نهاية له عندي كان لحظة تنظر إلي بعينيها. شعرت وكأننا التقينا من قبل مرات ومرات، فهي تحمل في ثنايا روحها بعضا من خبايا روحي. كانت جوابا لنداء مهجتي، ذلك النداء الغامض اللامنتهي، والذي تناجي من خلاله الأمل وتناديه بصوت يملأه الرجاء. كانت لمسة من يدها كافية لتبعث السعادة في أوصالي، وبسمة من شفتيها تملأني بفرح مجنون، فتتملكني الرغبة بالرقص والقفز. وهكذا أصبحنا حبيبين، أجل حبيبين، لا بل أكثر من ذلك. أصبحت هي كل حياتي وأكثر من حياتي، فلم يعد لي رغبة بشيء غيرها، ولم تعد عيناي ترنوان لأحد سواها. ذهبنا في أحد الأمسية بنزهة على ضفة النهر، وفوجئنا بانهمار المطر الغزير، فأصيبت بالبرد الذي تطور إلى ذات الرئة، وما كاد ينقضي أسبوع واحد حتى فارقت الحياة. خلال ساعات معاناتها حالت دهشتي دون تعامل مع الأمر بواقعية، وعندما ماتت غمرني الإحباط، ولم يسكن عقلي سوى الفراغ. بكيت، غشاني الحزن، ولفني القهر وغطاني الألم. ساعة سكن جسدها الأرض عاد إلي إدراكي، ووجدت نفسي واستقر في ذهني أنني لن أراها ثانية. محب تسكن هذه الأفكار عقله يدرك أنه وصل حافة الجنون. إن المرأة التي تحب، المرأة التي ليس لها شبيه، المرأة التي وجدت معها الحب وتعلمته، وكنت ترى عينيها أكثر رحابة من الفضاء. المرأة صاحبة تلك العينين تختفي فجأة. فكر بالأمر، تختفي فجأة ليس من حياتك فحسب، بل من العالم أجمع وللأبد. هل تفهم معنى ذلك؟ أبدا لن تقع هاتان العينان على شيء بعد الآن، أبدا لن تسمع ذلك الصوت، وأبدا لن ترى وجها يشبه وجهها. سترى ملايين المخلوقات، وستولد ملايين النساء، ولكن محبوبتك لن تعود. أكثير أن يقودني ذلك إلى الجنون. عاشت ليس أكثر من 20 عاما، واختفت إلى الأبد. عاشت بسعادة وأعطتني كل شيء، والآن هي لا شيء. راودتني فكرة أن جسدها الغض الجميل سوف يتعفن هناك في صندوق تحت التراب. أما حبها، مشاعرها، فأين هي؟
هذه الفكرة لا تحتمل، أريد النظر إليها، أريد تأمل وجهها. أسرتني هذه الفكرة. خرجت وبيدي مجرفة وفانوس، قفزت فوق سور المقبرة ووصلت القبر الذي لم يقفل بعد. فتحت التابوت ووزعت لوح الخشب، فانبعثت رائحة كريهة نتنة صدمت أنفي بخبثها. وما كنت أدني الفانوس حتى رأيت وجها أزرق متورما منتفخا مخيفا، وسيلا أسود يسيل من فمها. هل هذا وجه محبوبتي؟ تملكني الخوف، وما كدت أمد يدي لأدير هذا الوجه المرعب نحوي حتى قبض علي الحارس. افعلوا بي ما شئتم. ساد الصمت الرهيب المكان، وكأن الحضور ينتظرون المزيد. رفعت الجلسة للتشاور، وعندما عاد المحلفون بعد عدة دقائق لإصدار الحكم لم يبدي المتهم أي خوف أو قلق. أعلن القاضي الحكم بكل رصانة. وجدت هيئة المحلفين أن المتهم غير مضرب بالتهمة المنسوبة إليه. لم يحرك كورباتيل ساكنا في حين عم التصفيق أرجاء القاعة.